بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديثي اليوم مع معلمي اللغة العربية ومع طلابها، وخاصة في ديارنا في باكستان والهند وأفغانستان بنغلاديش. هؤلاء أريد أن أتحدث معهم قليلا بخصوص تعلم اللغة العربية وتعليمها. نحن نعلم جيدا أن أي لغة عندما يريد الإنسان أن يتعلمها فهو يحتاج أولا إلى مدرس خبير عنده خبرة في تعليم تلك اللغة وهو يجيدها ويتقنها. فأول شيء الذي نحن نحتاج إليه هو أن نوجد مدرسين أقوياء ليعلموا أولادنا وصغارنا والأجيال الناشئة اللغة العربية بطريقة صحيحة. فأهم شيء أن نوجد مدرسين أقوياء، أن نعد المدرسين الأقوياء في اللغة. والشيء الثاني، المدرس إنما يدرس لا يدرس ما هو ليس في واقعه، ما هو لا يمر به في حياته اليومية. مثلا طالب يسكن في المدينة وهو ولد في المدينة وعاش في المدينة، والأستاذ يتحدث معه عن الحقول وعن المزارع وعن الغابات وعن الجبال وعن التلال وعن السيول. كل هذا لا يدرك فهمه، هذا الطالب لا يدركه. لماذا؟ لأنه لم يرى هذه الأمور، وإنما هو يعيش في المدينة. هو هنا رأى محطة القطار، الأستاذ ينبغي أن يتحدث معه عن محطة القطار. هو رأى هنا في المدينة المطار، يتحدث معه عن المطار. هو رأى في المدينة حديقة الحيوانات، المعلم يجب أن يتحدث معه عن حديقة الحيوانات. فالذي يشاهده الإنسان كل يوم ينبغي للمعلم، خاصة معلم اللغة العربية، أن يدرسه ما هو في واقعه. نحن عادة كنا نقرأ في مدارس باكستان بعض الكتب التي كانت تتحدث عن الأمور التي ما رأيناها. مثلا كانت تتحدث مثلا عن لبنان وعن الكويت وعن السعودية مثلا، ونحن نسكن هنا في باكستان، ما رأينا طرابلس، ما رأينا هذه البلاد. فلتعليم اللغة العربية ينبغي أن ندرس أبناءنا وأطفالنا ما نشاهده وهم يشاهدون، حتى يكون تعليم قويا وله أثر وهم يعرفون. نحن سمعنا عن أحد المتخرجين أنه جاء إلى مدرستنا في كراتشي وتخصص هنا، وألحق زوجته كذلك في مدرسة للبنات، وهي أيضا تعلمت اللغة العربية. فعندما رجعا إلى أهلهم ماذا فعل هناك؟ كتب على كل شيء اسمه. مثلا الجدار، إذا كان الجدار فكتبوا عليه الجدار، إذا كان هناك جدار كتبوا عليه الجدار، إذا كانت مغرفة لأخذ المرق فكتبوا عليه صغيرا بالقلم المغرفة، إذا كانت ملعقة صغيرة كتبوا عليها الملعقة، وإذا كان صحن كتبوا عليه الصحن، وكان قدر فكتبوا عليه القدر. فكل ما كان يشاهده أطفالهم هؤلاء كتبوا لهم تسهيلا لهم أسماء تلك الأشياء. بهذا ماذا حدث؟ أطفالهم تعلموا اللغة العربية سريعا. والحمد لله نحن سمعنا أستاذنا أن هؤلاء كونوا البيئة في البيت، بحيث الزوج يتحدث باللغة العربية والزوجة تتحدث باللغة العربية والأولاد كلهم يتحدثون باللغة العربية، جعلوا العربية أساسا لهم في النطق وفي التكلم.
فبهذا نستطيع أن نعلم أولادنا اللغة العربية. والشيء الثالث الذي هو مهم جدا هو تكوين البيئة. الأستاذ يعني ولو كان خبيرا، ولو كان يعني عنده خبرة وتجربة، والمادة التي يدرسها في اللغة هي أيضا ولو كانت قوية جدا، ولكن إذا ما كون البيئة لا يمكن أن يتعلم الأطفال باللغة العربية. نحن تعلمنا دروس في المدارس الدينية، تعلمنا النحو والصرف والبلاغة والأدب والفقه والمنطق وأصول الفقه والحديث وأصول الحديث، كل هذا نحن درسناه، ولكن درسناه طبعا هذه الكتب كلها كانت المنهج عندنا في المدارس كله بالعربية، ولكن نحن ما أوجدنا بيئة للغة العربية. لغة التدريس كانت تختلف، لغة التدريس كانت إما بشتية وإما أردية وإما سرايكية وسندية والبلوشية. فبهذا نحن ما انطلقت ألسنتنا باللغة العربية، وإن كنا فهمنا بعض الشيء منها. فالذي أنا أعني هو أن نوجد بيئة للغة العربية. هذا أول شيء يجب أن يقيمه المعلم ليتقوى طلابه في تعلم اللغة العربية، أن يكون لهم بيئة ويشدد عليهم في قضية التكلم باللغة العربية، المواظبة عليه، بحيث لا يبقى طالبا يتكلم بغير اللغة العربية، والذي يرطن فيعاقب عقوبة شديدة. ولا بأس لو أخرج المعلم بعض الطلبة من المدرسة، طالبا أو طالبين، وبهذا يخاف الجميع وإن شاء الله تتقوى البيئة. والشيء الأخير الذي يجب أن يعتني به المعلم هو أن يصحح تلفظهم، فعندما يتكلم باللغة العربية فيتكلم بتلفظ صحيح حتى يميز بين الثاء وبين السين وبين الزاي وبين الذال وبين الضاد وبين الضاد وبين الدال. فهذه الفروق يجب أن يعتني بها. لا يقول رضي الله عنه، وإنما يقول رضي الله عنه، رضي الله عنه. لا يقول نريد بهذا العلم الثواب، وإنما يقول الثواب بالثاء. فينبغي للمعلم أن يعتني بتصحيح التلفظ. هذه بعض الأشياء إذا وجدت في مدرسة ما إن شاء الله سيتخرج من هنا علماء عباقرة، لأن علماءنا لا ينقصهم شيئا إلا يعني وجود بيئة العربية. فمتى ما وجدت لهم بيئة العربية فبإذن الله تعالى سوف يتمهرون في اللغة العربية. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.